السلام عليكم. كيف كتعرفوا دابا حنا في عز الشتاء وفصل الشتاء، وكنلاحظوا بان الناس بزاف عندهم واحد الكحه اللي كاينه هاد الايامات. وعلى هذه المناسبه غادي نتكلموا ان شاء الله في هذا الموضوع ديالنا على الكحه المزمنه، يعني اللي كتكون كتطول في الناس في هذا الفصل هذا. بالنسبه غادي نهضروا اليوم على الكحه المزمنه. الكحه المزمنه كتختلف على الكحه الحاده اللي كتكون المده ديالها قصيره، والكحه المزمنه اتفقوا الخبراء العالميين بانها كحه اللي كتجاوز المده ديالها 8 ديال السيمانات، يعني 8 سيمين، يعني كتكون كملات 8 سيمانات او ما فوق، اللي هنا كتكون يا اما جافه يا اما مصاحبه للبلغوم، وكيكونوا الاسباب ديالها عديده. بالنسبه للاسباب، يعني حنا غنهضروا على الكحه المزمنه، يعني الكحه اللي ما كتكونش حاده، اللي كتكون المده ديالها قصيره. غنهضروا على الكحه اللي كتفوت 8 سيمانات، يعني الكحه المزمنه يعني كانت التعريف ديالها من عند الخبراء العالميين انها الكحه اللي كتجاوز بحال قلنا 8 سيمانات او ما فوق، والاسباب ديالها الشائعه كتكون، يعني من الاسباب الشائعه كتكون الربو، يعني الناس اللي كيكون عندهم الربو كيكونوا عندهم هذه الكحه، كتكون عندهم هذه الكحه المزمنه. الناس اللي كيكونوا مدخنين، وكاين بزاف الناس اللي كيقول كحه المدخن، وهذا غلط، لان ملي كيولي المدخن عنده كحه مزمنه لابد انه يستشير الطبيب، هي ماشي عاديه، يعني ماشي كحه عاديه. كاين الناس اللي عندهم تنسموا لو جوتاج بوستيريور، يعني تقطار الانف في الجدار الخلفي للانف، يعني وكتكون حتى هي تتسبب هذه الكحه المزمنه. كاين الناس اللي عندهم انسداد في القصبات الهوائيه المزمن، يعني لي بي سي او، حتى هما كيكون عندهم هذه الكحه المزمنه. او ناس اللي عندهم كياخذوا ادويه اللي كتكون وصفها لهم سيرتو الادويه اللي كتكون كتخفض لا طونسيون، يعني منها لي زينيبيتور كالسيك ولي زونزيم ديال لي زينيبيتور دو لونزيم دو كونفرسيون. هادو لي ادويه كيتسبوا الكحه المزمنه. وكاين امراض اخرين اقل شيوعا، منها سرطان الرئه، السل، وكاين امراض اخرين اللي يقدروا يعطيونا يعني المناعيه، الامراض المناعيه للرئه، وامراض اخرين اللي غادي نطرقوا لهم، يعني الا بغينا نطرقوا لهم خصنا مده طويله، مي هادو اقل شيوعا بالنسبه للامراض اللي قلنا في الاول. بالاضافه لواحد المشكل كاين دابا، لان مع الفيروسات اللي كاينين سورتو فيروس الانفلونزا، بزاف الناس اللي جاهم هذا السعال المزمن، يعني نتيجه الالتهابات اللي خلفها الفيروس الانفلونزا او الفيروس كوفيد. هذه حتى هي داخله في الكحه المزمنه والاسباب الشائعه في هذه الوقيته هذه ديال الشتاء. دونك بحال اللي قلنا، يعني هذه الكحه المزمنه ولات كتشكل، يعني انها ولينا كنعرفوها بانها مرض، ما بقاتش عرض، وكنحاولوا يعني بالمساءله ديال المريض نقلبوا على الاسباب ديالها، ومن غير المساءله كنحاولوا اننا نديروا واحد التقييم لهذه الكحه، يعني اون ايفالياسيون سوبجيكتيف، يعني كنحاولوا نديروا تقييم ليها، وكنحاولوا اننا نمشيو في التشخيص وفي لي زيكزامان اللي غادي نديرو تدريجيا، يعني ما غادي نديرهمش مره واحده على حساب مساءله المريض، كنمشيو بالتدريج. كنديروا الاشعه السينيه، يعني لا راديو بيلمونير اللي ضروريه. كنقدروا نديروا تحاليل اخرين بحال الفحص الوظيفي للرئه، الا شكينا بان المريض عنده ربو نقدروا نديروا هذا، يعني واحد بالاستعانه بالطبيب ديال الاذن والحنجره، واحد الفحص ديال الجهاز التنفسي العلوي، باش كنشوفوا واش عنده داك اللي قلنا تقطير الانفي في الجدار الخلفي للانف، ونقدروا نشوفوا واش عنده سينيزيت ولا التهاب ديال الجيوب الانفيه. نقدروا في التشخيص ديالنا نمشيو حتى للسكانير، ويعني وسائل اخرى جد متطوره باش يمكننا، الا ما عطاوناش يعني الفحوصات الاولانيه الاسباب ديال الكحه. باش نديروا واحد الوقايه في هذه الفتره هذه ديال الشتاء اللي كتعرفوا ان كيكثروا فيها الفيروسات، يعني اي واحد حس بهذا المشكل ديال الكحه وبدات كطول فيه وحس بالاعراض ديالها، يزور الطبيب ديالو باش ما توليش عنده كحه مزمنه
اللي غادي تاثر لي على جوده الحياه. ونحاولوا اننا يعني نديروا الوقايه ديالنا كما ولفنا. يعني حنا عشنا واحد الفتره ديال كوفيد اللي تعلمنا فيها واحد الوسائل الوقايه اللي كانوا ناجحين في ديك الوقيته. يعني علاش ما بقيناش كنستعملوهم، وما بقيناش يعني تعقيم اليدين، نستعملوا الكمامات، نحاولوا نديروا تهويه المكان، ما نتسالموش الا كنا مرض، نقدروا ما نمشيوش حتى للعمل الا كنا مرض، وناخذوا واحد الراحه واحد المده باش يعني نحاولوا اننا نحبسوا شويه العدوى باش ما تكاثرش.